قالت لك هذه الموجه باغي تطلع على نور الدين الشينوي. نور الدين الشينوي راه كنطلبوا ليه الشفاء العاجل. حنا داك السيد ما غنلقاو ما نديرو، غادي نلقاو مراد غيوكلو، ما غنلقاو ما يدير مراد غادي يوكلو. انت اللي كتهضر على التحدي، مؤخرا درتي تحدي لواحد وشربتي ايطرو ديال الزيت. المغاربة انا الحمد لله ما عندي باش متهم، غير نتوما خوتي وحبابي اللي بغيتو ديروا معايا هاد ال interview مرحبا والف مرحبا. هادشي اللي غنقول لكم. انا بالنسبة ليا خويا الشينوي كيبقى خويا، ونور الدين الشينوي راه عارف راسو مع من كيدوي وعارف راسو مع من كيتكلم. المتهم اللي كيتهم بان مراد هو اللي كيتهم فيه بيسيلا. بيسيلا اخويا راه عاودت قلتها وعاودت غنقولها، غير كنوضح للمغاربة، هربات عليك اخويا من التحديات وهربت عليك بزاف. كانت عندك واحد المحتوى ديال التحديات ديال انا كناكل 60 كرموسه، انا كناكل 70 كذا، انا كندير تحديات، هربات عليك منه. يعني واش وليتي كدير؟ اش وليتي بغيتي دير؟ وليتي باغي تتهم كوزان وتتهم مراد. مراد دار فيك الخير وتحيات. باش تهموه؟ تهموا بان وكل نور الدين الشينوي. انت بسيلا واش عندك شي حاجة كتثبت فيها هادشي اللي عام ونص، عام ونص باش كنتي عند مراد وانا اللي كديتك، انا اللي كديتك. علاش خرجت في هذا الفيديو؟ باش نوضح للمغاربة، عام ونص باش كنتي عند نور الدين، كنتي عند مراد وكنتي وحلاقيناك مع نور الدين. انت ما بينك وبين نور الدين الخير واحسان، نتحداك تجبد نمرتو ولا فتي عيطتي ليه ولا فتي تلاقيتي بيه، عمرك تلاقيتي بيه ولا عمرك شتيه. هذاك صاحبنا وكيبقى حبيبنا وكنتمناو ليه الشفاء العاجل. واش حنا داك السيد ما غنلقاو ما نديرو، غادي نلقاو مراد غيوكلو، ما غنلقاو ما يدير مراد غادي يوكلو. مراد كنحييه، مراد كان دار الخير تاعي في هذا السيد هذا ودرنا فيه الخير تاعينا، حنا درنا فيه الخير تاعينا. وتحياتي نيبال كازاوي. نيبال كازاوي راه عرفتي شنو دار في بيسيلا، داك الخير اللي دار فيه اللي ما عمرو شافو في حياته. انا كنحييه وعارو تاعيا وكيعرف كوزان. كوزان راه ما عمرك غادي توصل ليه، لان علاش؟ لانك انا كندير التحديات ولقيتيني انت اللي كتهضر على التحديات. مؤخرا درتي تحدي لواحد جاي عندك من العرايش وشربتي ايطرو ديال الزيت، يا كتقول التحديات كيضروا كذا، يعني بغيتي توصل وما لقيتي ما دير. بانت لك هاد الموجه باغي تطلع على نور الدين الشينوي. نور الدين الشينوي راه كنطلبوا ليه الشفاء العاجل. نور الدين الشينوي عارف راسو باش مريض وعارف راسو باش محسوس. يعني انت قلتي واحد الكلام اللي هو ونقدر نصيفطك عليه للحبس، وانا محد خوتي المغاربة كيحبوني ما غاديش نقدر نديكلاري بك. علاش؟ لانني غادي يبقى فيا واحد الحال بزاف الا مشيت تصيفطتك، غيبقى فيا الحال لانك انسان مريض ومريض بالسكر، الله يعفو عليك. مشات عليك، هربت عليك من التحديات. الملك التحديات كيبقى ملك من التحديات، راه معروف هو نيبال كازاوي. ضراتك هاد القضية، جبتي واحد من العرايش، جبتي واحد من قنتخر وبغيتي تشربو وحالتك حاله وباغي تبان. خويا بالنسبة انت العلاقة ديالك مع نور الدين الشينوي كيفاش داير العلاقة ديالك معاه؟ خويا نور الدين الشينوي كيبقى صاحبي وعزيز عليا. نور الدين الشينوي خويا وحبيبي. نور الدين الشينوي انا معاه في اتصال، انا معاه ديما. كنت والله الا كنت غادي عنده ان شاء الله غدا الساعة خرجت لي واحد ال tournage غادي نكون فيه، ضروري ما غنمشي عنده ان شاء الله نشوفه في سبيل الله. نور الدين الشينوي حبيبي، وبالخصوص مراد راه صاحبي وكنحيي بالرجوله اللي فيه. انسان درويش، انسان بخير، خدام على راسو، المستقبل ديالو غادي زوين، حياته غادا زوينة، كيعرفوه الناس ديال السلطة تما، كيعرفوه الناس، كيعرفوا اي واحد كيعرفو. السيد حشومه عليه وعيب وعار يقول على مراد هاد الهضرة هادي. مراد كيبقى دري زوين، دري نقي، صاحبو نور الدين الشينوي انا صاحبهم، كنمشي عندهم مرة مرة ضروري كنمشي نزور دوك الناس لانهم صحابي. بيسيلا مده عام ونص باش كديتو قطعت عليه واحد البزوله اللي ما غتنساش ليه في حياته. كنت كندورو من المدينة للمدينة، كنت كندير معاه المزيان. الساعة السيد من حيدت عليه ديك البزوله ولا بغى يدير محتوى، من بغى يدير ديك المحتوى ما قدرش على المحتوى ديالي، جاتو صعيبة. كنتي في التحديات ما بقيتش قادر على التحديات، مرضتي الله يشافيك، بعد من عالم التحديات وبعد من كوزان راه ما يليقش لك، كوزان راه يحدم ليك، كوزان بعد منه. كوزان كيبقى راجل. رجوله، تسول عليه فيما بغيتي كتلقاه رجوله، صحابو كاملين معاهم في الرجوله. انا بالنسبة ليا نور الدين الشينوي مؤخرا شفتو الصراحة كنحييه، والله الا كنحييه، احسن استقبال كيستقبلني. مسكين شفتو مريض، الله يشافيه، الله يا ربي تشافيه والشفاء العاجل بغيتها ليه. وضروري ضروري ضروري نور الدين الشينوي ما غيشوف هذا ال live، وراني عزيز عليه، وخويا مراد فلوق حتى هو راه عزيز عليه نور الدين الشينوي. والاتهامات هذيك كتبان لي اتهامات خاوية بالنسبة لي انا. لكم هادشي راه بغيت نوضح لكم بان مراد راه ود الناس. كلمة اخيرة خويا، كمل لي كان شي اضافه. مراد راه ود الناس، هذاك السيد راه صحيب الشينوي، هما صحاب، راه ما يقدر يدير معاه حتى شي حاجة. اي واحد راه كياكل في ماكله الزنقة كيف ما كانت النوع ديالو. هذا هو اللي كلمة اخيرة نور الدين الشينوي اللي مريض، شنو تبغي تقول ليه؟ نور الدين الشينوي كنطلب لك الشفاء العاجل وغترجع لخدمتك، ما تيأش، رجع تخدم، راه عندك اعداء النجاح بحال كمال كوزان راه عنده اعداء النجاح ان شاء الله. نور الدين الشينوي كنطلب لك الشفاء العاجل، الشفاء العاجل، راك خونا وحبيبنا، الشفاء العاجل. وانت راك عارف اخويا نور الدين الشينوي بان مراد راه ما يقدرش ياديك، هادشي اللي غنقول لك.